مرحبا بكم متابعينا الأوفياء. باش يجيكم غير جديد اضغطوا زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلكم الفيديوهات أول بأول. منتخب النيجر يرفض مقترح المنتخب الوطني ورئيس الفاف. لنتابع التفاصيل. كشفت مصادر خاصة من الاتحاد الجزائري لكرة القدم عن اختيار اتحاد النيجر لكرة القدم ملعب الصداقة في العاصمة لاستقبال منتخب الجزائر في الجولة الرابعة من تصفيات كأس إفريقيا. وجاء قرار النيجر بسبب عدم تأهيل ملعب الجنرال بالعاصمة نيامي من طرف الاتحاد الإفريقي لكرة القدم. واعتمد الاتحاد الإفريقي لكرة القدم معايير صارمة للغاية لتأهيل الملاعب الإفريقية لاحتضان المباريات الدولية ضمن مساعديه لتطوير كرة القدم الإفريقية والالتزام بأعلى معايير السلامة. وكانت الاتحاد الجزائري لكرة القدم قدمت مقترحا إلى نظيره من النيجر إلى اللعب كليتي مواجهتي بالجزائر مع تكفل اتحاد الجزائر بمصاريف تنقل وإقامة منتخب النيجر.